خرجت لبرا نلقى الدنيا هايمه قدامي، الميمان البحر. ايه، خرجوا معايا الولاد، عادوا يعيطوا. لقيت حاشاك واحد الجيجان في وسط الماء تمشي كي البطاط هايلة. ومن بعد دخلت حاشاك للدار نشوف الدار شو اللي كاين فيها. ندخل حاشاك la toilette، كيما شفت la toilette لقيت العياط هذا الحسن تاع الدار طردق. هاد الولاد عندي 8 ولاد. خطرتين اللي تصدر لنا الكارثة هذه، الخطرة 2010 ولا 2012 صرات، وزادت صرات 2019. هذا كانت كي عاودوا الطريق جات عالية على منين ساكنين حنا. خسائر بشرية ما كانش، ولكن خسائر يعني في من ناحية الزرع، يعني مادية.